صباح النور المتبعين ديالي الزبيونين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اول حاجة نبداو بها هي الصلاة على النبي، مكاينش ما احسن. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله اصحابه اجمعين. الغزالات ديالي، اليوم اي حاجة غادي نبارطاجيها معكم، ما تنساوليش اللايكات وال partage مع الحباب والاصدقاء، جزاكم الله خيرا يا احلى ميمات وصحابات والغزالات ديالي. ان شاء الله باش نكبروا هذه القناة ونوصلوا 1000 abonnés، علاش لا، في قناة حسنه شانيل. شكرا للناس الجداد والناس القدام اللي التحقوا بيا ولا لا يخطيكم. اليوم نشارك معكم الفطير ديالي انا وخالتي. خالتي راها جالسة حدايا كتشرب القهوة ديالها. اول حاجة وجدت كيكة في الليل، المهم حطيت الداناب لولادي والبيضات، ضروري البيض وصافي. انا دائما البيض عندي معتمد في الطبلة. المهم كرويصات الخبيز، درنا حريشه، ها هي كما كتشوفوا هي حريشه. ايوا صافي، كان هذا هو الفطور ديالنا. وخالتي بغات تسلم عليكم، سلمي عليهم خالتي. السلام عليكم المشاهدين، لاباس عليكم؟ هانيا كي دايرين؟ الصحيحة؟ ايوا نتصلوا بكم اخوتي. قالت لكم خالتي تواصل معكم اخوتي. المهم هنا الغزالات ديالي، من بعد فطرت وساليت وغادا نمشي نتقدى من السويقه باش نجيو نوجدوا الغديوه ديالنا ان شاء الله بحول الله، ونمشيو نشوفوا الاجواء ديال السوق كي دايرة، حيت هذا الاسبوع كانت الصراحة الخضرة غالية بزاف بزاف. نمشيو نشوفوا دابا واش كاين شي رخا، واش شوية نقص شوية الاسعار ولا بقى طالعه كما العادة. كنتمنى من الله سبحانه وتعالى وعز وجل ينقصوا شوية من هاد الاسعار باش كلشي ياكل ويوكل. وخيرنا راه في بلادنا، ولكن خيرنا كيديو غيرنا، يعني ولات كلشي كيتصدر لاوروبا، ولا حنا عندنا الغلا في المغرب بزاف بزاف، يعني حنا ولينا كنعانيو بحال صحاب اوروبا. وكنقدم تعازي لخوتنا الفلسطينيين اللي مساكن اللي ماتوا شهداء، والله يرحمهم ويوسع عليهم، والله يدير لهم شي تاولة الخير، ويا ربي يبعد عليهم هاد الحرب وهاد الحروبات اللي ولينا تنشوفوا. الله يدير تاولة الخير والله ينجينا وينجيكم من الجاية. المهم غزالات ديالي كما كتشوفوا مشيت للسوق وانا راجعه في حالاتي، الصراحة تصدمت الصدمة الكبرى، لان مازال الخضرة غالية بزاف والاسعار طالعه بزاف، وصراحة كلشي غالي. اللي حطيتي على يدك لا اله الا الله محمد رسول الله. البطاطا 180، خيزو 140، l'haricot 10 دراهم، ال courgette حتى هي 10 دراهم، الباربا هي اللي رخيصة ب 4 دراهم. واش اخوتي حنا نطيبوا الباربا نردوها في بلاصة البطاطا؟ يعني الغلا بزاف بزاف. البصله 100 ريال، يعني كلشي غالي. دابا ال dessert ولا رخيص وسميتو الخضرة غلات، يعني بنادم واش غيجيب البنان ويطيبو في المرقه؟ راه بزاف لا اله الا الله. راه هاد البطاطا راه كاينه الحمد لله، كاين البطاطا موجودة يعني الفلاحة راه كاين البطاطا، ولكن اخوتي البطاطا كتصدر لاوروبا، كلشي كيمشي لاوروبا. حنا كنعانيو بهذا الغلاء بزاف بزاف، وبزاف الناس اللي كيعانيو. خاص دار شي حل، خاص الوزير النقل البضائع خصو يتحرك، خاص هادشي، يعني راه الناس مساكن ما عندهمش. المهم حبابي هنايا وصلت، هنايا عندنا واحد الشرطة كبيرة هنايا عندنا في العمارة. المهم انا وصلت دابا، وقفت ارتاح شوية وغندخل باش نوجد لولادي الغدا ونوجد اللي قسم الله، حيت صراحة انا راه مشيت معطلة للسويقه، مشيت دابا تقريبا راه تكون دابا 12، خرجت من الدار دابا دايرة 12:30، يعني ما تعطلتش في السويقه، دغيا تقديت وجيت في حالاتي. انا كنخرج بوحدي وكندخل بوحدي، كنمشي نتقدى كنقضي شغالي وتنرجع في حالي لداري. هادشي اللي كاين الغزالات ديالي، والله يدير تاويل الخير، ويا ربي رزقنا من حيث لا احتسب، ويا ربي يعطينا باش نكونوا. هادشي اللي كاين احبابي. ايوا هنايا احبابي كما كتشوفوا دخلت للدار، اول حاجة سلقت الباربا وخيزو والبطاطا، درت واحد الشليضه بالخيزو والبطاطا والباربا، ودرت عليها شوية القزبر والمعدنوس وشوية البزار مليحة، شوية الحامض معصر وصافي وزويته. وانا طيبت لوليداتي البيض ومطيشه كيحماقوا عليه، وخا كرا البيض غالي راه 30 ريال البيض اخوتي. وهنايا كما كتشوفوا درت هنا الفلفله، قلي شويتها وقليتها حيت لحقاش مشى عليا الحال باش عاد نصب الكوكوط وعاد بزاف عليا صافي. هنايا درت القزبر معدنوس نقيته وقطعته درته في البواطه باش ما يخسرش ليا، ونجمع هاد الكوزينة ونضرب فركه لهاد الدار. وها نتوما معايا وما تزابيوش. المهم اللي قسم الله انا وجدتو لولادي، كاين انا وليداتي وخالتي وصافي. ومهم تنديروا العشاء حيت خالتي حتى هي ما عزيز عليها شي تخربيق، قالت لي بلا ما طيبي المرقه ما عندنا ما نديرو بها، غير البارح طيبتي لنا المرقه بلا ما ديري لنا مريقه، ديري لي عافاك غير شليضه. وشوي لي وقلي لي الفلفله بارك، هادشي اللي كيعجبني. ايوا هذا ما كان، خليكم مع الفيديو، ما تزابيوش كبيداتي ولا لا يخطيكم عليا. وشكرا لكم بزاف بزاف على المتابعه، على اي حاجة درتوها معايا، كنشكركم كاملين جزيل الشكر يا احلى متبعين ديالي. لاول مرة غيشوف القناة ديالي ما ينسانيش من الاشتراك وال like وال partage، فضلا ليس امرا. وشكرا لكم، سواء قناة كبيرة او صغيرة بارطاجاتني كتعرفني، الله يكثر خيرها والله يجازيكم بخير. نكمل شروط اليوتيوب. هذا ما كان كبيداتي، خليكم مع الفيديو وما تزابيوش. غادي ندوز ناخذ الخضرة نستفها في الثلاجة ديالي، داكشي اللي قسم الله. راه شو الخضرة غالية بزاف بزاف، البيض 28 30، يعني الغلا بزاف ولا كلشي كيمشي لاوروبا. خليكم مع الفيديو الكبيدات ديالي وما تزابيوش، والله يحفظكم ليا والله يخليكم ليا. وتحياتي لكم كبيرة كبيرة، الناس داخل الوطن وخارج الوطن، ما نساوش خوتنا الجزائر، خاوه خاوه بدون عداوة. وتحياتي كبيرة من طنجه حتى للقويره، خوتي وحبابي والمتتبعين ديالي، مح عليكم حتى الصباح، كنحماق عليكم. انتظروا الفيديو الجديد اللي غادي نحط لكم، كتبوا لي في الكومونتيرات شنو نشارك معاكم، شنو نبارطاجي معاكم، وشنو بغيتو اي حاجة نشاركها معاكم.